ابدأ. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وصحبه أجمعين. وبأسانيدكم حفظكم الله تعالى إلى الإمام سفيان بن عيينة، وإليه ينتهي التسلسل بالأولية عن عمرو بن دينار عن أبي قابوس مولى عبد الله بن عمرو بن العاص عن عبد الله بن عمرو بن العاص رضي الله عنهما ما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الراحمون يرحمهم الرحمن، يرحم من في الأرض يرحمكم من في السماء. وبأسانيدكم حفظكم الله تعالى إلى الإمام أحمد أنه قال في مسنده بسند حسن: وبه إليه حدثنا محمد بن جعفر قال حدثنا شعبة وعبد الرزاق قال أخبرنا إسرائيل عن سماك بن حرب عن عبد الرحمن بن عبد الله بن مسعود عن أبيه عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال: قال عبد الرزاق: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: نضر الله امرأ سمع منا حديثا فحفظه حتى يبلغه، فرب مبلغ أحفظ له من سامع. الكتاب الأول صحيح الإمام البخاري. وبأسانيدكم المتصلة إلى صحيح الإمام البخاري قال في أوله: بسم الله الرحمن الرحيم، باب بدء الوحي. قال الشيخ الإمام الحافظ أبو عبد الله محمد بن إسماعيل بن إبراهيم بن المغيرة البخاري رحمه الله تعالى آمين: كيف كان بدء الوحي إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم؟ وقول الله جل ذكره: إنا أوحينا إليك كما أوحينا إلى نوح والنبي. قال أخبرني محمد بن إبراهيم التيمي أنه سمع علقمة بن وقاص الليثي يقول: سمعت عمر بن الخطاب رضي الله عنه المنبر قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى، فمن كانت هجرته إلى دنيا يصيبها أو إلى امرأة ينكحها فهجرته إلى ما هاجر إليه. وقال في آخره: باب قول الله تعالى: ونضع الموازين القسط ليوم القيامة، وأن أعمال بني آدم قولهم يوزن. وقال مجاهد: القسطاس العدل بالرومية، ويقال القسط مصدر المقسط وهو العادل، وأما القاسط فهو الجائر. وبه إليه قال حدثني أحمد بن إشكاب قال حدثنا محمد بن فضيل عن عمارة بن القعقاع عن أبي زرعة عن أبي هريرة رضي الله عنه أنه قال: قال النبي صلى الله عليه وسلم: كلمتان حبيبتان إلى الرحمن خفيفتان على اللسان ثقيلتان في الميزان، سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أيها الإخوة، قرأ أخونا الفاضل أخونا في الله من الجزائر المسلسل بالأولية، ثم قرأ الحديث الأول من صحيح البخاري والآخر، بارك الله فيه. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا وإمامنا المرسلين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. فيقول العبد الفقير إلى الله الغني أبو رميسة إبراهيم بن بشير الحسينبي الأسري: إنكم أصحاب الفضيلة وطلبة الحديث رحمكم الله، جاءوا عند شيخنا فضيلة الشيخ أبي تراب النورفوري حفظه الله جمعية الجاليات في المدينة المنورة، طلبوا مني الإجازة، فها أنا أجازتكم أن يروي
كل واحد منكم بشروط المعتبرة ما يجوز لي روايته، بل هي إجازة عن الشيخ المعمر محمد حيات الأشعري السندي رحمه الله، وله إجازة عامة عن الشيخ الإمام نذير حسين المحدث الدهلوي رحمه الله، وهي إجازة أيضا عن المحدث ظهير الدين المباركفوري رحمه الله، وله إجازة خاصة برواية توفة الأحبذي وكتب أخرى عن المحدث محمد عبد الرحمن المباركفوري رحمه الله، وله إجازة عن الإمام الحمام نذير حسين المحدث الدهلوي رحمه الله، وهي إجازات عن المحدثين أيضا مثل الإمام المسند الحافظ نائل المدني، والحجة الإمام الحافظ عبد المنان النورفوري رحمه الله، والدكتور المحدث محمد عبد الله الأعظمي صاحب الجامع الكامل، والمحدث محمد رفيق الأسري جلالفوري رحمه الله أجمعين، وخيرهم من العلماء الكبار. وأنا أروي الجامع الكامل في الحديث الصحيح الشامل عن الشيخ مجيب الله دوستي المدني حفظه الله، وهو يروي عن مؤلفه المحدث الأعظمي رحمه الله. ثم أدعو الله تعالى أن يرزقكم العلم وأوصيكم بتقوى الله في السر والعلانية، السند العالي في العالم. هذه نعمة من الله سبحانه وتعالى. كنت في 17 سنة، كان عمري 17، سمعت الشيخ المعمر في سند كان عمره 126 سنة. الله أكبر، معمر جدا جدا. ثم سافرت من لاهور إلى سند، كان عمري في 17 سنة. السند العالي في العالم. فتشت أهل السند منه، سألت من المحدثين في مصر ودمشق وقطر وهكذا، كلهم قالوا هذا سند عالي جدا. يروي العبد الفقير إلى في ربه الغني أبو رميسة إبراهيم بن بشير الحسينوي عن محمد حيات الأشعري السندي رحمه الله. سكنت هذا الشيخ أسبوعا كاملا، سمعت منه أطراف صحيح البخاري، ثم استفدت منه سؤالا وجوابا عن شيخ الكل نذير حسين المحدث الدهلوي، بيني وبين الإمام الحمام نذير حسين المحدث الدهلوي واسطة واحدة. عن الوجيه عبد الرحمن الأهدل، عن محمد بن سنة، عن محمد بن عبد الله الإدريسي البلاتي، عن ابن أركماش، عن ابن حجر رحمه الله. بيني وبين حافظ الدنيا ابن حجر 6 واسطة. عن صلاح بن أبي عمر، عن الفخر بن البخاري، عن أبي روح المعز بن محمد الهروي، عن تميم بن أبي سعيد الجرجاني، عن محمد بن عبد الرحمن الكنجرودي، عن محمد بن أحمد بن حمدان، عن الحافظ الإمام أبي يالا، الإمام أبو يالا المشهور، عن محمد بن أحمد بن حمدان، عن الحافظ أبي يالا في معجم شيوخه، عن عبد الله بن بكار، عن إكرمة بن عمار، عن الهرماس بن زياد رضي الله تعالى عنه قال: رأيت النبي صلى الله عليه وسلم يوم الأضحى يخطب على بعيره،
عن الهرماس بن زياد رضي الله عنه قال رأيت النبي صلى الله عليه وسلم يوم الأضحى يخطب على بعيري. قال الحافظ الذهبي رحمه الله في سير أعلام النبلاء وهذا حديث عال تسائلنا انتهى وقد بقى لنا ب17 رجلا بحمد الله وهذا علو يغتبط به في هذا الزمان. أنا العبد أبو رميسة إبراهيم بن بشير بن يعقوب بن عمر الحسيني الأسري رئيس كلية الحديث النبوي الشريف قصور باكستان. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بارك الله فيكم شيخنا. قابلتم؟ قابلنا شيخنا قابلنا. جزاكم الله. نحن نتشرف بذلك. نحن نعطيكم هذه الإجازة إن شاء الله. جزاكم الله. ثابت ابن بشير هو مطول إن شاء الله ما تبي الآن. إن شاء الله سنتبع في الأردية والعربية والإنجليزية ثم نرسل إليكم. إن شاء الله. جزاكم الله. जी शेख हुज्जियत दी ते सवाल जड़ा यानी ये बंद कर दो जारी कर ये लग